منين دخلنا سخنا واحد الطبيصيل وبقينا تنضربو تا خرجت لينا من عينينا. كل ساعة تنهز عيني في المكانة، السوايع كانت يدوزو فحال الثواني. دورنا المكانة شي 2 مرات ودوينا في شي 500 موضوع. هذوك البلاج ولاو تيعرفوا التصيله والفصيله ديال بعض. عاود لهم على العائلة ديالو كاملة اللي في العروبية، وكيفاش دخل الكبير في خوالو للسبيطار بالفقصه على قبل الارض فيها 7 mètres carrés وبير. الليلة الثانية سالوا الماتشات مع جوية 3 ديال الصباح. يومين وما كلينا حتى شي لعيبة. هذاك الشيء اللي جبناه من Uber بقى محطوط فوق الطابله. السلعة ديالنا كانت ريجيم وما تتخليكش تاكل. ومن بعد كل واحد فينا مشى تخمد مع صاحبته. كانت expérience زوينة وحققنا شوية من المشروع. هذيك الليلة كنت بحال شي homo sapiens اللي سافر من افريقيا لاوروبا ديال 40,000 عام، وتلاقى مع اول femelle néandertale. اكتشف لاول مرة بلا كاينين كائنات بحالو عندهم بشره بيضاء وشعر شهب، شي حاجة جديدة عليه ما شافوها لا والديه لا جدودو اللي عاشوا قبل منه. خلاصة القول، الدريه ما كانتش فيها حبوبه وحده، فلتر ديال سناب شات من عند الله. ملي تتكبر قدام والديك واخا تخرج على السيطرة بعض المرات، المكيافات الطاسة والخروج مع أصدقاء السوء، تتبقى ديما مربوط بسلطة كبيرة عليك، باك ولا امك ولا بعض المرات خوك الكبير، واخا ما تتصنش ليهم تيكونوا ديما هما البوصلة ديالك. تعيا ما تدور وتخلق المشاكل، وشي نهار تتلف وتضرب راسك مع شي حيط، تتجبد هذيك البوصلة وتتوصلك لشط الأمان. ولكن ملي تتخرج للغربة وتتقطع البحر تتخلي هذيك البوصلة في داركم، ما تتبقى لا أم تسول لا خويا وصي لا دار الدفي. تتولي مسؤول على أي تصرف درتيه في حياتك. تدخل في عالم ديال التجارب، رقعة كبيرة ديال الستروج وقدامك بزاف ديال les pions. الأول دفعوا لقدام، خاصكم الساعة تخلص الثمن ديالو. يا تواجه الفقر والبرد وتضرب فيهم سنين باش توقف على رجليك، يا يمدولك السلوم باش تطلع تسخن حدا شي عويفي. عويفي تقدر تعيشك السعادة ديال نويل العام كامل، تتنسيك في الغربة والقوادة والبرد، وغاتا تسحلا وتطيح la garde شي نهار، تقدر تحرقك انت ودارك، وتالي دارت معاك المزيان تتلوحك الزنقة بحال شي clochard. كلهم الناس اللي عاشوا معاك السعادة قدام هذيك العويفية تيبداو يدوبوا قدامك بلا ما تحس، بحال des glaçons في كاس ديال الويسكي، تيركبوا جوج جداد وتعطوا كلهم ظهورهم. تتفهم هذيك الساعة بلا العلاقات بحال لعبة سترونج، لعبة حربية ماشي بياسة ديال العوتة تقيدهم لقدام كما بغيتي. دوز انا وبدر سيمانة ديال السعادة والنشاط، بحال شي جوج ملعقين جايين ندوزو عطلة في بلجيكا. تا من الهندام ديالنا تبدل، ما بقيناش نلبسو هادوك الاواخر ديال القريعة ودرب غلف. هنا في بروكسل تلبس شي tenue تاع الانتر مع Nike TN في رجليك، واخا تكون ساوية تا 500 اورو، تا تحت في الخانة ديال اللي مقودة عليهم، وتا في البيبان تيتعاملوا معاك بحال شي هرقاوي، غير تيشوفك ال portier من البعيد قبل ما توصل تيقول لك عاقلب ولدي 6 9 راك ما مقصرش عندنا هاد الليلة. صراحة انا وبدر ما طحناش في هاد المشاكل ديال العنصرية، من التفريقه الاولى تسرباو لينا الجواكه. كنا تنخرجوا مع دوك الدريات اللي تلاقينا معاهم المرة الاولى، ومع الشوبيه البيبان تيترعوا لك قبل ما توصل، وتا الناس اللي داخل تيرتاحوا ليك منين تيشوفوك منسجم مع المجتمع البلجيكي. طحنا هذيك 3000 اورو في اقل من 10 ايام، وبلا ما نحسو رجعنا لل point ديال ال départ. بروكسل مثل الحرام دايرة بحال اللوحة ديال الموناليزا، الا عندك العاقه تتبان لك تتبتسم لك في وجهك، وغير تتقود عليك تبدا تخسر عليك في وجهها، تتولي ملبده في الدار بحال شي استاذ متقاعد مقابله التلفازه والماتشات، بطولات العالم في المسايفه وتتفرج فيها، وتتربح بزاز منك صحتك، تتولي تاكل وتنعس في الوقت. دوزنا شي 2 سيمانات وما جاتنا حتى شي خبار على السي عبد المولى، والحمد لله الدار ديالو كان فيها ما يتكال. عبد المولى تيطير في السطوكه ديال الشعرية والعدس واللوبيا، مستف هذاك الشيء منظم في البلاكارات بحال تنوض عليه شي حرب. كان حاط تماك المؤونة ديال شي 3 شهور. في البداية ديال السيمانة الثالثة بدات تدخل معنا شوية البارانويا، السيد غطس بحال بلعاتو الارض وصيفط ليه message في الواتساب. كان message standard: كي داير اخويا عبد المولى، نتمنى امورك تكون بخير. من بعد ساعتين دار ال message vu ولكن ما جاوبش، وبالنسبة ليا كان déjà حاجة زوينة. Au moins السيد كان بخير وما طاري ليه والو. واحد الليلة كنا ممدودين انا وبدر تنتفرجوا في الكلاسيكو، هو تيشجع النادي الملكي وانا البارسا. كنا يلا تعشينا بالروز ومطيشه. بدر ولا تيصرع هاد الوصفة ديال الفقراء، تيكثر فيها الربيع والثومه، تتحس براسك بحال تضرب البايله في شي pueblo في السبليون. ملي تتقواد عليك وتيقللو الفلوس بزاز منك تتولي تفنن في اي حاجة. يلا سالا الماتش مع الصفاره ديال الحكم، هو يصوني التليفون ديالي. ما مولف تعيط عليا حتى شي واحد في هذيك النمرة. كانت شي 10:30 ديال الليل، النمرة ديال بلجيكا جديدة وما عنديش في الريبرتوار. غير حطيت التليفون في ودني وانا سمع الصوت ديال العظيم عبد المولى بلا ما يسلم عليا. قال لي بان واش مازال باغي تخدم. النبرة ديال الصوت ديالو كانت مغيرة، صوت بارد وناشف ما فيهش غرام ديال هذيك الظرافات اللي معروفة عليه. في البلاك اللي لابس وموجود نمره وادريس نكون عندك طيارة في اي بلاصة. ضرب واحد الصمت في السماعة، ما توقعش عبد المولى هاد الجواب. كان تيسحاب لي ندخل معاه في هذوك التقالات البلدية. كي داير اخويا عبد المولى، توحشناك تشوشنا عليك، بحال ملاقي مع مرت خالو في السويقه. هذاك الشيء خاصك تخليه في الدار ملي تكون ناصب معاه شي كاسرونه ديال الشعرية. في ال business تقول ما قال ودل. هاك مد احمد ودوز راك مقيد. قال لي صيفط لك l'adresse في الواتساب، راه ما بعيداش بزاف على الدار. وتقطع التليفون. C'est vrai l'adresse ما كانتش بعيدة علينا بزاف، كانت في la commune ديال فوري. قلت لبدر نمشيو دابا ل rue بولينكس فوري، تيتسنانا عبد المولى في البلاصة ديال les entrepôts. ما عرفتش اش باغينا تماك، عول على شي حاجة مقوده هاد الليلة. ملي كان العشاء تيلبس حوايجو، بان ليا فحال مرون واحد شوية، تيقلب على صباطو وتقاشرو وتيدور عليا في هذاك الصالون فحال شي مالينوا بلديه. قلت ليه بدر واش انت متاكد باغي تمشي؟ ما تنساش بلي هاد الليلة هي لا تراسي فيها حياتك في الغربة، يا الفقر وراحة البال ولا الفلوس وتهز ال risque. دابا تا شي حاجة باقا ما تلعبات وانت مسؤول على حياتك، باقي عندك الوقت وخذ القرار ديالك في البلاصة، من حدك باقي كلي. كان تيربط في السيوره ديال الصباط. قال لي ادفع الكروسه صاحبي مالك درتيني النقوقه. كان تيهضر وما هش عينيه من صباطو. وشعلت واحد الكارو وبقيت نشوف خونا. Normalement تيكون مشيطن في هاد les situations. حسيت بيه باغي ولكن داخله شوية تينكر. عاد مولا باين كان معول علينا في شي لعيبة مقوده، ما يمكنش ندي معايا واحد فيه التخرشيش. جبت هذيك المونيكا وصوبت لينا جوج غلاض ومقطرين، خطان متوازيان لا يلتقيان الا باذن الله. ملي حطنا الطاكسي في l'adresse نزلنا تنتقاطروا بالتقالات والثقة في النفس. الشريفة دارت خدمتها مزيان. وقفنا قدام هذاك الباب د l'entrepôt بقينا تنتسناو. تقولها فيتو جينوفيزو فرانكو ستيلو اللي كانوا معاشرين في الصغور وتبنيو في المافيا تاع امريكا. بقينا واقفين شي 5 ديال الدقائق ومن بعد ما يخرجوا واحد جوج كانوا من هذوك الابديلات اللي مولودين هنايا، تيهضروا شوية بالعربية ولكن من السما بالريفيه. عاد حلات الباب حنا سمعوا الصوت ديال واحد تيغوت وتيطلب لداخل. واحد من الابديلات قالنا اش ديروا هنايا، قلنا ليه تنتسناو عبد المولى. بقى تيعير فينا واحد شوية وقال لنا ما كاين حتى شي واحد سميتو عبد المولى، دابا خاصكم تمشيو تقودوا في حالاتكم. لاش تسبوا وتزيد معاه الهضرة. في البلاصة تشارقنا مع دين مو في هذيك الباب فحال شي جوج خداره ما قارينش في السويقه. انت ضارب سلعه يلا طايحة من كولومبيا، كيفاش عباد الله الجبروت ديالك يخليك تمشي تقود في حالاتك؟ يلا شحال بادر على واحد الحديدة ويخرج واحد الراجل كبير كان تيهضر بالعربية مسرحه، سمعك سود البلاد في حالنا. قال لهم رخيو منا وهادو راه جايين من جهة الحاج. وهادوك الابديلات تسمعوا الحاج فحال ضربوهم التريسينتي. بالزربه لبدوها بداو تيطلبوا السماحة، قالنا سمحوا لنا بزاف ما عرفناكمش. وباين كانوا بياضخ ديال ال patron الكبير. واول مرة نعرف السي عبد المولى تعيطوا ليه الحاج. C'est vrai ما عرفتش كيفاش دازتني هادي، صحاب الحشيش ديما تيكونوا حشاش. منين دخلنا بقينا تنتسناو حدا واحد البيرو، والداخل ديال هذاك l'entrepôt كان داير بحال l'abattoir، كله بلاستيك ما تتشوفش شنو طاري لداخل. كانوا تيفرقعوا في واحد السيد، ومن البعيد مورا البلاستيك تيبانوا الخيالات وامتياز الدق وربعه الكروشيات خدامين. تتسمع شكون الدين ديماك اللي سرق السلعة، والاجوبه ديال السيد كانوا تيخرجوا بالسنان ديالو. ملي جاتكم مستعمل مزيان تتعيش الحدث بحال تتفرج في شي فيلم. انا وبدر كنا مبيزبولين بالجاد وسيتو ضاربينا حرفية بلا شرا، عينيك تيخرجوا تتولي فحال شي انسان، ولا يبان لينا داك المشروع فحال شي بطيفه صغيرة في الدار. وتا دوك الناس اللي كانوا دايرين بينا كانوا تيبانوا لينا فحال الدبان. تدخل في واحد l'état ديال الثقة والكبرياء. ولكن حاضي مع راسك. الكلمة ديال تعنق بنادم وتلح مع دين مو من ال cinquième étage تاخذ المعنى الحقيقي ديالها في هذيك اللحظة. وسط الافكار البركانيه اللي كانت تدوروا ليا في راسي، خرج السي عبد المولى مورا داك البلاستيك، وموراه واحد العبد تبارك الله عليه طويل ومقدر. ال boss كان تيمسح بيديه بواحد ال journal وتيستغفر، كانت عامرة كل دم. سلم علينا من الوجه قدام العباد كاملين فحال كنا من فاميلتو، وفي ال domaine قليل فين تيطراو هاد الافلام. قال لهم هادو خوتي الصغار يلا جاو من المغرب، من اليوم يخدموا معاكم. وطلعنا مع البيرو نعرفوا شنو كاين. قال لنا هذاك اللي منشور لتحت، ليفرات ليه هو وصاحبو السلعة في الوقت وتعطل علينا في الخلاص. la camionnette باقا عامرة عند صاحبو في الكراج، فينا ما نردوه، ولكن حنا ما تقبلوش ال retour فحال امازون. لي كوموندا شي حاجة خاصو يخلصها، وهادشي علاش عيطت لكم هاد الليلة. قديتو بالمسؤولية تخدموا معايا، على المسؤولية الشغل نبقاو اصدقاء، وترجعوا تخدموا في la ferraille، وعمركم تجبدوا ليا السيرة ديال ال business وهاد الخدمة. جبد لينا واحد التصويره وحطها لينا فوق البيرو، قال لنا ديال الفاتشه ديال صاحبو لبناني ساكن في هوبوكن حدا اونفيرس، خونا sportif وتفيق كل صباح مع 6 يجري في الغابة ويتغدى في الفجر، رجليه يتقبصوا ليه بجوج. المهمة ديالكم سهلة، deux battes baseball وديروا خدمتكم، ومن بعد رجعوا directement لبروكسل. ملي يطيح الارض قولوا ليه جملة وحده، الحاج ديال بنين صار باغي فلوسو. فديك اللحظة نقز بدر وقال لي شكون هاد الحاج؟ ناري صاحبي طلع ليبي. جمعت الوقفة وقلت ليه ما ديش عليه غنتحركوا دابا. قال لنا كلشي عندكم في الطوموبيل وغيمشي معاكم عثمان هاد المرة. كان هذاك اللوين المقدر اللي كان معاه لتحت. ملي كنا غاديين يلاه حلينا الباب باش نخرجوا، وقال لنا من تساليو تاخذوا 5000 اورو للواحد، والمرة الجاية ما تبقاوش تجيبوا لي الشراب والهريبات للدار، لا تكريو داركم ديروا فيها ما بغيتو. شدينا الطريق مع جوير 4 ديال الصباح، وعثمان هو اللي كان سايق الطوموبيل. انا ما فهمت هو ال bras droit ديال السي عبد المولى، واي حاجة فيها العنف هو اللي تتكلف بها. فيه شي 190 متر وشبعان برا، كان حاط يدي على ال volant صباعو تبانو كبار، ناولي حلبة مقادوز ديال 50 البلدية بلا ما يحتاج غانجو. ملي بقاتنا شي 20 كيلومتر للضحيه، جبت واحد السيدي وطراسي 3 مقدرين فحال البرا ديال خونا، وفيقنا اللعابه مجموعين. تخيل انت نملة وتتولي فرعون، وخونا اللي كان سايق خرجوا ليه العروق وعرقات ليه صلاتو، وليت خايف على هذاك ال volant لا يولي مفرقعو بين يديه. قال لنا الا بغيتوني نتكلف لكم بهذا الشغل ما كاينش المشكل، وكونوا هانيين ما نقولهاش للسي عبد المولى. بدر في هذيك اللحظة طلعت ليه على خونا، قال لي منين انت من الخوت؟ جاوبو الاخر قال لي صحراوي من الجنوب. وقال لي بدر ما تنعرفوش عليكم هذا الشيء، الناس ديال الصحراء ملاح فحال الشلوح، عندهم مع التجارة والقناضر واتاي مسوس. فهاديك اللحظة ضرب الصمت في هذيك الطوموبيله، السيد تا هو كان مدوزي وبقى ساكت وتدور هذيك الهضرة في راسو. الزربه كان ميطلع فير قبل ما تشعل. قلت لي هاد البروشه مطلع عليك عثمان، غتولف عليه من بعد. لبت عليه يولي قال بين هذيك الطوموبيله، بنادم ما تتعرفوش ما تمازحش معاه. ولكن الصحراوي تا هو كان شابع هضره، قال لي خذ راحتك السي بدر، انا المرمقه مع دين امك بشي تصرفيقه، ما تقولش جاتك من السما ولا كتبع عليك الله. فهاديك اللحظة ما عرفتش واش الصحراوي كان تيضحك ولا داوي بصح. بحال هاد الناس ما تلعبش معاهم السوارتي مولانا، يلا خدمنا معاه النهار الاول، ما يمكنش تعرف بنادم كيفاش يتصرف. بقى حاضر بدر قمقمو في التليفون الطريق كاملة تا وصلنا للغابه اللي تيتريني فيها ال client ديالنا. حطينا الطوموبيله بعيد وبقينا عاصرين في هذيك الغابة شي ساعتين ونص. شرقات الشمس وفاق المقود ديال الفراخ، وخونا باقي ما بانش. يلا بغينا نعيطو لعبد المولى باش نشوفو شنو نديرو معاه، ويبان لينا البطل ديالنا جاي تيجري من البعيد، ولكن ما كانش بوحدو، كان معاه واحد بين ال coach ديالو، واخا تيبان sportif كانت عنده فورمه رقيقه ديال ال squat ولا المسايفه. وصلوا عندنا تحات عليه الصحراوي، شدو من قرفاتو فحال شي شيشة وبلاكا مع شجرة. قال لي انت ما عندنا بك حتى شي غرض، منين سالي وصحابي تكلف بال patron ديالك وعيط لي على ambulance. هذاك الصباح ما تهرسوش الرجلين ديال الشفار هرف على سلعه، هرسنا انا وبدر خط احمر كبير، ما بقيناش مهاجرين جايين يقادوا حياتهم في الغربة. دخلنا العالم الاجرام من الباب الكبيرة ديالو، طريق تدي لجهة وحده وما تترجعش، تتبيع فيها راحة البال بالفلوس. رجعنا للدار هذاك النهار مع جواج 2:30 العشية، وحلينا الباب شمينا ريحه كسكسو. كان عبد المولى لابس كاندوره وتوجد في الطابله وشاعل واحد التويس قديم ديال الغيوان. قال لنا بدلوا حوايجكم ناكلوا من هنا 5 ديال الدقائق. وفي العشاء دار فحال ما كاين والو، بقات يعاودنا على الغيوان والمشاب وكيفاش تكتب هذيك الدويسك اللي كانت تتصنت ليه. فهمنا في هذيك اللحظة بلي هذيك الدار كانت هي ال jardin secret ديال عبد المولى، ما تجبدوش فيها المواضيع ديال الدم والفلوس وال business. منين سالينا العشاء ولينا تجمع الطابله وصوباتها. قال لنا دبرت لكم على appartement ب 2000 اورو للشهر، دابا وليتو قادرين باش تخلصوها. الخدمة معايا تتبغي العقل وما فيهاش بزاف ديال التماره. اتمنى اللي كنتو مع هاد الصباح ولا يتصل بكم لا يكون جديد. وحط لينا deux enveloppes مقرقعين فوق الطبلة اكثر من هذاك الشيء اللي اتفقنا عليه. قال لنا من الاحسن جمعوا الفلوس وقادوا وراقيكم هما الاولين، الخدام اللي جايين يقدروا يكونوا خارج البلاد، خاصكم تكونوا مغيزين هاد المشاكل ديال الحراقه. اخوان اخوات، كان معكم رشيد من قناة بلقابين. شكرا على المشاهدة، ما تنساش دير like و des commentaires زوينين، ونخليكم الى حلقة مقبله.